لا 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 لا، مستحيل اللي جاي يصير. طبعا شباب ما اعرف هاي فضيحة كره القدم لو هذا حال كره القدم. انا برايي شخص هاي فضيحة كره القدم. كتبوا لنا رايكم بالتعليقات، هاي شنو فضيحة، شنو اللي جاي يصير. طبعا شباب بيا وقت المنتخب الماليزي يتعادل ويا المنتخب الكوري، المنتخب البحريني يفوز على المنتخب الاردني بنتيجة هدف مقابل لا شيء، المنتخب الماليزي يتعادل ويا المنتخب الكوري 3-3. مستحيل، شنو هاي اللي جاي يصير بالمجموعة الخامسة؟ الله اكبر. يعني هذا كله على مود كوريا الجنوبية ما تواجه اليابان ولا البحرين تواجه اليابان. المهم صعدت الاول على المجموعة البحرين، والثاني كوريا الجنوبية، والثالث الاردن. مستحيل يا شباب. طبعا شباب احتمال منتخبنا الوطني راح يواجه المنتخب الاردني، بس خلينا نشوف النتائج مال المجموعة السادسة. المجموعة الخامسة خلص انحسمت، تاهل قلنا الاول البحرين، الثاني كوريا، والثالث الاردن. هسه ثاني نتائج مجموعة السادسة، منو راح يتاهل الثالث؟ راح يواجه المنتخب الوطني لو اماتين الاردن. ننتظر ونشوف. يعني مستحيل هاي البلبلة والنتائج كل اللي سوتها كوريا الجنوبية حتى ما تواجه اليابان. وصفه ورسود الرافدين بالملعب، وصفه والله. هسه خوفتونا حتى احنا راح نتخبل، قلوبنا راح توقف من وراء الخوف، راح ينزل غاز من السماء، راح تنقلب الدنيا عليكم، راح يجي فيروس.